على ذرى أردن من الخصيب. الجبنة رائع، زمان ما عشنا جبنة. هلا هون اجينا من اول ما يوم اجينا مدير النزل كانين منبهين عليه تنبيهات صارمة، فحسينا انه لا الوضع غير هون. كان في كركبة في البداية، بس هلا اقول كل واحد عم بيشتغل لحاله، عم بيشتغل اذا لحق طبعا هذا الحكي. حاسس شوي بسلم الكاسات. ايوه كيف ربيع معك؟ يا ربيع ممتاز. يعني انا بطبخ في البيت وبجلي وبساوي يعني مش انه زي ما تحكي كسول او بعتمد على غيري يسوي لي الشغلات، لا هي بسويها، بس بسويها على اون ماي واي بطريقتي انا. امبارح تعلمت خلينا نحكي البروفيشنال واي تسوي الشغلات هاي، لانه لما تسوي الشغله ان بروفيشنال واي يو سيف تايم، هاي اهم شغله. شو الفرق بين هون وعجلون؟ مش فرق بالمرة يعني. لا عجلون كانت نزهة جميلة جدا، بس كنا سياح في عجلون. أنا خلص كل شيء اختلف، البرنامج اختلف، ساعات الشغل اختلفت تماما. هلا تقريبا احنا موظفين، هلا بطلنا طلاب او كانديديتس. الاكسكيرجن رح تكون ساعة ونص، مش نص ساعة. 5 points of interest مش 3 points of interest. كل شيء أصعب، في قوانين كثير لازم تلتزم فيها، ولازم تبلش تتعامل مع الناس كموظف مش كانديديت أو كسائق. معك صح. هاي الكاسة نفس الشيء. احكي عمر كعدد صح؟ ماشي على الفئة. حلو. بصير نحطها في قلب العشب حتى يطلع منظرها كويس. بس بلاش إذا هب الهواء. لا ما فيش هواء، هذا داخل خلص ما بيصير. يعني لو ولع الكيس بتولع المزرعة. لا ما بتولع، ما بولع. كيف؟ لا عندنا كيس ما بولع، ما عندي شيء بولع.
هذا تقرب يا عم بالله يعني. أنا مرة واحد مش حتى لما يكون جنوب أفريقيا ولا أهله 100% ناحية جري ناحية تحضير طعام ويظبط غرفته. عطشان بدي يشرب. هاي مية العين العقل طبعا. أي ساعة صحيت اليوم؟ اليوم على 6:15. 6:15. اليوم مطبخ انا عندي. اليوم مطبخ. امبارح طب ربيع أعطاك تبس أو أي شيء؟ ربيع طبعا بوقفك هيك والله لينشل املك. بجي لك انا تكسرت مش قادر جليت كل الجلد خلص ولا ظل عندي فيش مجال ابدا. هذا ربيع طبعا مش انا. انا هاي التبس اللي اعطاني اياها. اسمع تعرف كم صحن امبارح جليت؟ هذا ربيع هيك بحكي مش انا. تعرف كم صحن 1000 جد بحكي كم صحن تعرف؟ طبعا سريع لما احذره وحذرني قلت له بالاخر احكي لي 225 صحن صغير 225 صحن كبير واللي اكبر منه المجالي كله اذا متكسرت بصير بقول لي خليك عمر بقول لي لسه في شطف وفيها طبعا اكل راسي كل يوم. هي راسي هون اكله هي حطيت تحت المستشفى. أنا بدي أعطيك يعني مثال بسيط وهو جواب راح يكون لسؤالك. اليوم كان عبد الله ماخذ بريك وعلى ما أظن الشباب كانوا موجودين إنه شافوا وكان بريك وعلى ما أظن ساعتين وبرجع الساعة 3 على الكيتشن. أنا يعني من نفسي طلعت على الساعة لقيت إنه الساعة 3 ولسه عبد الله ما نزل. هاي تنحط عليه بوينت إنه ما he wasn't on time ما كان على الوقت ويعني بتأثر عليه بتخصم من علامات التقييم تاعه. أنا بإمكاني إذا يعني خليني أحكي إنه الشغلة موصلة للتنافس إنه أنا بحالي وما بدي حدا يعني يطلع عني وهيك كان بطنش الموضوع خلص يعني أنا إلي في حالي هيك بحكي. بس بالعكس أنا طلعت وصحيت عبد الله وبالعكس عبد الله يعني he was really happy he appreciated what I did. تخيل عبد الله ممكن يعمل فيك نفس الشيء والله يعني he already عملها. شوف اللي قاعد بظبط بالشباب. انا جربت ربيع امبارح كان استاذ يعني. بحكي عنك. ما هو عبى راسه علي طلع بضحك كل شيء. ماشي يا استاذ. انت ماشي. انت حبيبي. حبيبك انت حبيبي. ليش تسالوني؟ بعرف شو رايك؟ حابب يسالوني بس انا بفرجيهم. وهو دليل وقدم معلومات عن كل شيء. طبعا احنا عايش الفترة الوحيدة اللي بنحس حالنا نزلاء في النوق هسه يوم نكون ناطر. فترة الاكل بس. تحس حالك بني ادم. أتوقع إنه الحيوانات اللي بدوروا عليها كلها حيوانات يعني نشاطها ليلي، فممكن يكونوا حاطين تراك أو تراب قفص أو مصيدة وبيستنوا بحيوان. ممكن ناس يكونوا نايمين لأنهم يشتغلوا هاي الشغلة مثلا بأول يوم، يعني كل واحد بجوز يكون يشتغل إشي ما له دخل بالثاني. والله شوف أتوقع أنهم قاعدين بلحقوا وراء ثعلب. هلا متخيل انه كل واحد ماسك كيج وصاروا ماشيين تقريبا 6-7 كيلو لسه قدامهم كمان قدهم بدوروا قاعدين على ليزرد او بدوروا على ذئب صحراوي او شغله زي هيك ومعهم الكيجز وعم بيمشوا. بلزم لها المجروح. ايوه حطيت جراب حطيت ويش؟ جراب. هلا عندي فكرة أنا
تصور مبدئي عن التراك اللي راح اشتغله، بس ما اشتغلت عليه لحد الآن ولا إشي. هذا الشيء بخوفني. وكمان اكتشفنا اليوم إنه المشاريع مش السبت الجمعة، يعني أنت بتحكي عن 24 ساعة راحة، وعندنا وقت الاستراحة ما بكفي إلا إنك فعلا تستريح فيه. يبدو البرنامج هون مصمم إنك فعلا ما تعملش ولا إشي إلا الشغل اللي أنت محدد لك كل يوم، وراح ننضغط منيح أو عمالنا بننضغط بوقت البروجرام اللي لازم نشتغل المشروع. بس يعني راح أعتمد على بكرة، لأنه عندي بكرة برنامج الهاوس كيبينج. أول ما أخلص الساعة 4 بدي أبلش بالمشروع، يعني ممكن ما أنامش. والله كنت طلعت استكشف المنطقة، لأنه التاسك اللي معنا المرة هاي ما في أي مساعدة، فالواحد يعتمد على نفسه في كل شيء. ياخذ الخرائط معاه، GPS معاه، الكومباس معاه، ياخذ خلينا نحكي ريدنجز ويعمل لحاله ماب. لا اسمع، ايش مالك؟ اشطبها. ليه؟ اشطب. ليه؟ اسمع بقول لك اشطب. ليش؟ لأنه من النزول؟ لا اسمع. يعني مجتمع محلي احنا بنحاول نستخدم مجتمع محلي. السلام عليكم. شكرا، فرصة سعيدة، يعطيك الف عافية. بالله عليك شو سالفة؟ شو سالك؟ شو سالك؟ بسأله عن بدي اعرف عن يا زلمة بدي اعرف وين الطريق للخربة. فبحاول يشرح لي كيف اوصل للخربة، وان شاء الله خير. فادك؟ يعني معلومات عامة لهسه ما خشيناش في الغميق. كنت بحاول اسحب منه معلومات بس مش ظابطة. هذا بناحي بنختم.